نظف رئتيك وتوقف عن السعال في 3 أيام، وصفة لالتهاب الشعب الهوائية. ولكن قبل ذلك احفظ الفيديو وضع لايك حتى لا تفقدوه. نبدأ الوصفة أولا. 1 عود قرفة. القرفة تحسن عملية الهضم وتقوي المناعة. 1 قطعة زنجبيل. الزنجبيل يخفض مستويات الكوليسترول في الدم، يقوي الأوعية الدموية. يساعد الزنجبيل الجسم على مقاومة نزلات البرد والسعال. الزنجبيل له تأثيرات مضادة للالتهابات ومضادة للبكتيريا. من أي بلد تشاهد الفيديو؟ اكتب لي في التعليقات. 2 قرنفل. القرنفل يحتوي على مضادات الأكسدة الذي يساعد جهاز المناعة على القتال، كما أن القرنفل يمكن أن يساعد في علاج أمراض تجويف الفم. 1 ليمون. قشر الليمون. قشر الليمون يقوي جهاز المناعة، يخفف من التهاب الحلق. 1 مللتر من الماء. اجعله يغلي. ضغط عصير 1 ليمونة. عصير الليمون مفيد جدا لنزلات البرد والتهاب الحلق. عندما يغلي الماء يطهى لمدة 7 دقائق، وهو مقشع طبيعي ممتاز. شرب المشروب الدافئ 2 يوميا، صباحا ومساء. العسل اختياري. ابقوا بصحة جيدة أيها الأصدقاء. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسي لايك ومتابعتي لمشاهدة المزيد من وصفات الفعالة